السلام عليكم. بونجور تو الموند، نتمنى انكم بخير وعلى خير. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله كما شفتوا في العنوان غادي نشوفوا بالنسبه للباك ليبر اشنو هما لي زوفر اللي خصك يعني تراجع عليهم، شنو هما الدروس اللي خصك تخدم عليهم، وكيفاش يعني خاصك توجد لهذا الامتحان اللي هو امتحان جوي في اللغه الفرنسيه، يعني وشنو هما الامور اللي خاصك تضبط. دونك غنشوفوا بيان سور لي تيخ اللي غنشوفوا شنو هما لي زوفر، وغنشوفوا شنو هما المحاور ولا داكشي اللي علاش غتخدم مثلا بحال هاد الطابلو هذا، لا سيتوياسيون دو باساج، لي كيسيون اللي كيطرحوا، وكذلك لا برودكسيون ايكريت حتى هي ان شاء الله غادي نشوفوها. دونك غنبداو بلا بروميير شوز، يعني شنو هما لي زوفر اللي خصني نقرا، لي زوفر اللي خصني نقرا باش نبريباري الباك ديالي. اوكي دونك توجور بيان سور هاد لي زوفر يعني دائما هما اللي كاينين ما كيتبدلوش. الاول كانديد او لوبتيميسم دو فولتير، كانديد لوبتيميسم كتبو فولتير، يعني هذا الاول اللي هو ان كونت فيلوزوفيك، هذا سي ان كونت ماشي روايه. اوكي كونت فيلوزوفيك. الثاني Il était une fois un vieux couple heureux de Mohamed Khayreddin. هذا c'est un roman maghrébin contemporain. Il était une fois un vieux couple heureux. Mohamed Khayreddin كاتب مغربي. والثالثة يعني المؤلف الثالث أو l'œuvre الثالثة Le Père Goriot de Honoré de Balzac. Le Père Goriot هو le titre. الكاتب هو Honoré de Balzac. هذه التاهية c'est un roman réaliste. دونك هادشي غنشوفوه في لو طابلو، وهذه التاهية c'est un roman. اوكي دونك عندنا واحدة كونت فيلوزوفيك وجوج مؤلفين رومون. دونك لا بارتي الثانية غنشوفو دو كوا سو كومبوز لا بارتي ايتود دو تيكست، يعني شنو هما المعطيات اللي كيتعطاو لينا او الاسئله اللي كطرح لينا في لا بارتي ايتود دو تيكست. حيت كما يعني شنو هما المعطيات اللي كتعطى، من بينها بيان سور ليتود دو تيكست، لا برودكسيون ايكريت، كل وحده كتكون على 10 بوين. لا بارتي الاولى كتكون ايتود دو تيكست يعني دراسه النص، ولا بارتي الثانيه هاد دراسه النص كيكونوا فيها لي كيسيون دو كومبريونسيون يعني اسئله ديال الفهم زائد اسئله ديال اللغه، و يعني لي دو كيسيون لي دو ديرنيير كيكونوا لا رياكسيون يعني دي كيسيون ريفليكسيف، انت كدير واحد رده الفعل ديالك كتعطي واحد الراي ديالك في دوك لي كيسيون. دونك غنشوفوهم. دونك لا بروميير شوز اون كيسيون ديدونتيفيكاسيون، يعني هنايا بيان سور كيطرحوا ليك 10 ديال الاسئله، 10 ديال لي كيسيون، وكل واحد كيكون على ان بوين، يعني كل واحد على نقطه واحده. بعض المرات سؤال واحد كتلقى فيه جوج اسئله يعني ا او بي، ولا سؤال وكيطلب منك لا جوستيفيكاسيون، كيطلب منك مثلا تعليل، دونك كيتحسب سيفرونس على كل بارتي. Donc, une question d'identification, اللي هو le tableau. On demande le titre de l'œuvre, donc هنا كيطلب منك العنوان ديال l'œuvre, la date de publication, تاريخ النشر, le genre يعني الصنف الأدبي, le nom de l'auteur, اسم الكاتب, date et lieu de naissance, et son décès يعني تاريخ ومكان الازدياد، تاريخ ومكان الازدياد. لي زوفر دو ميم اوتور يعني بعض المؤلفات ديال نفس الكاتب. هادو بيان سور باش تضبطهم، هاد لا بروميير كيسيون باش تضبطها تجاوب عليها مزيان، كنقترح عليكم هاد لو طابلو هذا. هاد لو طابلو يعني فيه جميع هاد المعلومات ديال كونديد ديال لي تيتون فوا و لو بيرغوريو. غنشرحهم ان شاء الله في واحد لا فيديو خاص باش يعني ما تكونش هاد لا فيديو طويله، غادي نشرحهم في لا فيديو خاص وغادي نبارطاجيه معكم ان شاء الله. لا كيسيون الثانيه كتكون لا سيتوياسيون دو باساج. لا سيتوياسيون دو باساج هنايا كطرح بعده طرق، يا اما كيقول لك سيتويي يعني سيتويي لو تكست دون لوفر، اوكي سيتويي سو باساج دون لوفر، هنايا كتجاوب بهذه الطريقه هذه. دونك يعني كتقول لو تيتر دو لوفر، لوتور يعني تأطير النص، لو تيتر يعني لو جونر اكسيتيرا، يعني كتذكر هاد لي زيمو. هاد دي لا سيتوياسيون دو باساج درت عليها فيديو، دو فيديو اللي درت على هاد لي تيب
de situation du passage. الفيديو الأول كنشرح بها الطريقة اللي قلت لكم تابعوا. الفيديو الثاني حسب الأحداث، يعني كيقول لك situer le passage par rapport aux événements. Donc كاينة situation du passage dans l'œuvre ou كاينة situation du passage par rapport aux événements, etc. Donc il faut citer un événement avant le passage. Donc هنا في هذه القضيه كتسيتي واحد l'événement avant le passage، يعني تعطيك مثلا شابيتر جوج ولا شابيتر 3 كتسيتي l'événement اللي هو في الشابيتر اللي قبل منه. Donc événement avant le passage entre vos mains et une phrase qui résume ce passage. وكتعطي واحد la phrase qui résume le passage نتا يعني اللي عندك في الامتحان. Donc كدير l'événement précédent زائد l'événement اللي عندك حاليا في النص ديالك. Il est préférable de commencer par une phrase générale، يعني من الأحسن أنك تبدأ بهذه الفراز جينيرال اللي هي مثلا il s'agit d'un extrait du roman، كدير مثلا Candide d'exemple écrit par Voltaire etc. هاد المنهجية هذه دابا منهجية ديال la situation du passage، غنحط لكم لو لين ديالها ان شاء الله في الديسكريبسيون بالنسبة لا فيديو اللي درت على لا سيتوياسيون دو باساج، يعني مهمه كتطرح دائما في لا كيسيون نيميرو 2، او يعني كتطرح على الطرق اولا كتطرح بطريقه مباشره. يعني كيقول لك باش نديروا لا سيتوياسيون دو باساج جاوب على هاد لي كيسيون، وكيعطيك دي كيسيون عادي. لا كيسيون نيميرو 3 كيكون دي كيسيون دو كومبريونسيون، لي ريبونس سون دون لي تيكست، يعني لي كيسيون دو كومبريونسيون الفهم، يعني كيخصك تقرا مزيان النص وتفهمو باش تقدر تجاوب على دوك لي كيسيون، يعني لا كيسيون 3 وحتى 4 تقريبا و اكسيتيرا، يعني كيكونوا تقريبا واحد 3 ولا 4 ديال الاسئله ديال الفهم. لي ريبونس يعني الاجوبه تيكونوا في النص. وكتكون كذلك اون كيسيون دو لونغ، يعني سؤال ديال اللغه لا لونغ او لا جوج، يعني كيكون تقريبا دو كيسيون اون كيسيون ما كيفوتوهاش. لي كيسيون دو لونغ تيكونوا فيه لي فيغور دو ستيل، الاساليب البديعيه ولا شكون كتسميو بالعربيه، حتى هو راه يعني درت عليه واحد لا فيديو، نحط لكم لو لين ديالو ان شاء الله في الديسكريبسيون. شون ليكسيكال الحقول الدلاليه، كيقول لك مثلا جبد في النص الحقل الدال على كذا وعلى كذا، يعني على واحد الموضوع. لو ديسكور ديريكت، لو ديسكور انديريكت، يعني هادو هما الدروس المهمين اكثر اللي كيتطرحوا. لا فوكاليزاسيون يعني النوع ديال الرؤيه مع الرؤيه من الخلف اكسيتيرا. لا كيسيون 5 اون او دو كيسيون دو ريفليكسيون، يعني بيان سور هادي اون او دو كيسيون كتكون في لا كيسيون نيميرو 9 و 10. لا كيسيون 9 و 10 حيت هنايا كما قلنا لي كيسيون دو كومبريونسيون اسئله الفهم كيكون تقريبا من لا كيسيون 3 4 5 ويقدر لا كيسيون 6 و 7 يعني يكونوا على اللغه لي فيغور دو ستيل لي ديسكور ديريكت اكسيتيرا. و8 يعني كل مره على حسب. المهم لا كيسيون 9 في 10 9 و 10 كتكون يعني ريفليكسيون، دي كيسيون دو ريفليكسيون، يعني نتايا كتدير واحد ردة الفعل ديالك كتعطي الراي ديالك. دونك قلت هاد لي كيسيون 9 و 10 يعني كيكون مطلوب منك الراي ديالك مع لا جوستيفيكاسيون، يعني مع التعليل. دونك هنايا شنو كيتحسب؟ بيان سور يعني لا ريبونس ديالك زائد تعليل، يعني لا جوستيفيكاسيون. هنايا اي سؤال اي جواب باردون، يعني اي جواب كتكون عطيتيه كيكون صحيح، ولكن امتى؟ ملي كدير لا جوستيفيكاسيون، يعني ملي كدير التعليل. اوكي، هذا التعليل هذا بيان سور يعني كيخص التعبير ديالك يكون مزيان، ما يكونوش اخطاء لغويه، ما يكونوش اخطاء املائيه، وحتى يعني في لا كونجيغيزون بزاف ديال الحوايج يعني كيتاخذوا بعين الاعتبار هنا. بيان سور كنهضر على لا كيسيون 9 في لا كيسيون 10. حاجه اخرى يعني مهمه، انت كتجاوب على لي كيسيون دو كومبريونسيون يعني كيكون من الافضل انك تجاوب دي كيسيون يعني دي ريبونس اللي هما كومبليت، يعني الجواب ديالك يكون كامل متكامل. مثلا كتطرح لك لا كيسيون كيل اي لو بيرسوناج برينسيبال دون سو تيكست، دونك كتجاوب لو بيرسوناج برينسيبال دون سو تيكست اي فلان فلان كونديد مثلا اكسيتيرا. دونك هذه لا بروميير بارتي. لا دوزيام بارتي كتكون لا برودكسيون
écrite. يعني شنو كيكون في la production écrite. La production écrite كيكون فيها un sujet de réflexion، يعني واحد الموضوع عاوتاني réflexion، يعني كتعطي فيه الرأي ديالك، كتستعمل الحجاج الأمثلة إكسيتيرا، يعني un texte argumentatif، يعني نص حجاجي. هاد النص الحجاجي بيان سور يعني كيتعطى على شكل سوجي، انت كيتعطى ليك سوجي موضوع وكيطرح ليك على فان اون كيسيون، كيطرح ليك واحد لا كيسيون، انت ديك لا كيسيون كتجاوب عليها. وهاد لا كيسيون باش تجاوب عليها خصك تفهمها مزيان باش تعرف اش من بلون غادي تطبق عليها. دونك باش تجاوب على لا برودكسيون كريت كاينين لي بلون، 3 بلون اللي هما اسونسييل. هاد لي 3 بلون اللي كنخدموا بهم بزاف. لو بلون سامبل، يعني واحد لو بلون اللي هو سامبل بسيط. شكون هو هاد لو بلون هذا؟ امتى كنستعملوه؟ ملي كيكون عندنا لو سوجي demande de défendre un point de vue et donne la possibilité de défendre seulement la thèse. يعني هنايا فاش كيطلب منك فقط انك مثلا تدافع على الراي ديالك، ولا داك الراي اللي تعطى في السوجي انك تدافع عليه ولا يعني تناقضو. اوكي، يعني هنايا défendre seulement la thèse، الاطروحه، يعني كتدافع على ديك الاطروحه او لا كتكون ضد ديالها بيان سور، كتدافع على ديك الاطروحه او لا كتكون ضد ديالها. اوكي، يعني هنا كتعطي واحد، كتهضر على واحد الراي. هنايا لو بلون سامبل. وكاين لو بلون الثاني اللي هو لو بلون ديالكتيك. لو بلون ديالكتيك si le sujet offre la possibilité de donner les arguments de la thèse et de l'antithèse. هنايا ملي كتكون لا possibilité يعني الامكانيه انك تعطي الحجاج ديال لا thèse et l'antithèse، يعني الاطروحه والعكس ديالها. يعني هنايا غالبا شنو كنديرو تضارب ديال الاراء. مثلا كتعطي راي مثلا مع وراي اللي هو ضد. اوكي، يعني كتقول مثلا certaines personnes pensent etc. وفي لو بروميي باراغراف، والدوزيام باراغراف كدير العكس ديال ديك الاطروحه. راه هادشي كديرو نيت تقريبا في الفلسفه. دونك عندنا لو بلون سامبل، لو بلون ديالكتيك، و لو ديرنيي بلون اناليتيك. لو بلون اناليتيك ساهل بيان سور، ولكن انت كتستعملو على حسب السوجي. دونك هنا لو سوجي دوموند لي كوز لي كونسيكونس اي لي سوليسيون. هذا متى كنستعملوه؟ ملي كيطلب منا مثلا ملي كنبغيو نهضروا على ان فينومين، يعني واحد الظاهره اجتماعيه او طبيعيه الى غير ذلك، وكتطلب منك انك تستعمل هادو، يعني لي كوز الاسباب، لي كونسيكونس النتائج، لي سوليسيون اللي هما الحلول. اوكي، دونك هذا لو بلون اناليتيك. بيان سور هنايا كل بلون يعني فاش من سوجي كيخصك تستعمل فيه على حسب لا كيسيون اللي طلبات منك في السوجي. دونك هنايا ou un autre plan que vous jugez convenable. دونك تقدر تستعمل هاد لي بلون على حسب، او بلون اخر اللي انت كتشوفو مناسب لداك النص. مثلا نقدر تستعمل لو بلون كومباراتيف. كاين حتى هو كومباراتيف، يعني مثلا ملي كتبغي تقارن بين جوج ديال الحوايج اكسيتيرا. اوكي، يعني نتايا كتشوف على حسب لا كيسيون اللي طلبات منك اشنا هو يعني المنهجيه اللي غتجي معاه. دونك هادو هما العناصر الاساسيه اللي كتطرح في الامتحان. ان شاء الله كما قلت لكم راه هاد لو طابلو غنهضر عليه فيديو خاص باش انني يعني باش انكم تفهموه اكثر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.